سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في قناة الحياة أسهل مع حياة. نتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال وأتم الصحة والعافية. كيف ما وعدتكم من قبل غنشارك معكم زهور شجرة اليوكا كيفاش تتحول بعد فصل الصيف. هذه الزهور راه قدام، شوفوا البذور ديالها، الزهرة كي تتشكل لينا بذور بهذا الشكل. هادو ثلاثة داروا لنا البذور كما تتلاحظوا. هادو في نهاية الخريف تيتشكلوا لنا بذور زهرة اليوكا. هادو ديال السنة الماضية، هاد الصور.